انا افتي التمور ديال الجزائر تفطر الصائم في رمضان، يعني صيامه باطل. التمور الجزائرية حرام. لو وجدت التمر الاسرائيلي والتمر الجزائري ساقتني، ساشتري، سافطر على التمر اليهودي. هذا العبد الضعيف اذا وجدت، بلا ما تفتي الدولة المغربية ولا وزارة الصحة المغربية وبلا سرطان ولا هم يحزنون، اذا وجدت التمر ديال اليهود والتمر ديال شنقريحه، غادي نشري التمر ديال اليهود. التعاون مع اسرائيل اخف ضررا من التعاون معها. قال لك اسيدي التمور الجزائرية تفطر في رمضان. Pourtant ملي تنشوف انا هاد التمر، عرفتي كي داير؟ تبارك الله، واحد الجوده، ما نعاودلكش. نجربوا واش هادشي تيقتل، واش هادشي فيه ال cancer. عرفتوا؟ اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هذه كاع ما قالها لنا الفزازي. تاكل التمر الجزائر، هانتوما كيما شفتوا اخوتي en direct، تتختفى. الا كليتي التمر الجزائر تقدر تختفى، باش ترجع خصك تقول كلمة السر: اشهد ان لا اله الا الله واشهد محمدا عبده ورسوله. خوتي الجزائريين، خوتنا، تحية مليكنا وتحية الصحراء المغربيه، والجزائر خويا، والتمر الجزائر واعر، كلوها خوتي. نسيت، بغيت نقول لكم واحد الحاجه: الناس اللي تتعجبهم الصحة ديالنا وتيعجبهم المحتوى ديالنا، وراه بلوكاوها حتى نهار 27، لان تنقولوا الجزائريين خوتنا. Donc اخوتي، عندنا الصفحة الثانية اللي هي تاهي سميتها اسد الاطلس. ضرب اسد الاطلس ولا ها هو الرابط، برك عليه المرة الاولى يبان لك اللوغو، المرة الثانية تلقى راسك في الصفحة ديالنا. ديروا لنا abonner اخوتي، sinon ما غاديش تشوفونا، غادي تشوفوا غير الفيديوهات ديالنا وصاي. السلام عليكم.